السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. لو اول مرة تشوف الفيديو اضغطي اشتراك ولايك وتفعيل الجرس عشان كل ما انزل فيديو يوصلك. يا صباح الطبيعة الخلابة، يا صباح الشمس المشرقة، يا صباح الهواء النقي الجميل، يا صباح الهدوء، يعني صباح لوحة ساحرة من التأمل، من جمال وعظمة الخالق. بجد سبحان الله على المنظر، حرفيا أقسم بالله لوحة جميلة تخطف القلب، تخطف العقل. تلمس الروح كده مباشرة بدون استئذان. تخيلوا لما يومكم كده يبدأ بالمنظر الجميل ده. تخيلوا صراحة راحة نفسية، والله ما عارفة، مش عارفة اوصفها ازاي. الرائع اللي انتوا شايفينه ده دلوقتي، تحسوا كده بالتفاؤل، بالطاقة الإيجابية وبسعادة طبيعية ملهاش بداية ولا نهاية. صح؟ ربنا يجعل كل أيامنا سعادة وهنا، ويبعد عننا أي شر يا رب، ويبعد عنا الناس المنافقة الخبيثة اللي بوشين، اللي بتكرهنا وبتكره الخير لينا. ربنا يبعدهم عنا يا رب، بعد السما عن الأرض. ودايما بدأ الدعوة دي يا رب، يا رب أي حد مش بيحبنا تبعده عنا، تبعدنا عنه، بعد السما عن الأرض. صلي على محمد. ربنا يجعل أيامنا كلها هنا وسعادة يا رب، ويبعد عنا أي شر، اللهم أمين يا رب. طبعا أول حاجة كده كالعادة، وحشتوني. احنا فين؟ كنا في المصيف. صراحة المنظر تحفة تحفة تحفة، أنا ما شفتش أجمل من كده في حياتي. مكان راقي جدا، هدوء، مفيش ضوضاء، مفيش عربيات، مفيش اي حاجة في المكان. مكان راقي جدا، كله اشجار جميلة، منظر طبيعي، منظر تحفة، منظر خلاب. صراحة توهي كده في جمال المكان، جمال المكان. يعني صراحة انا ما شفتش اجمل من كده. حاجة كده بسم الله ما شاء الله، حاجة تحفة تحفة تحفة. شجر، هدوء، مكان كده، مكان راقي جدا، ناس كده هادية في حالها، مش ناس هنا في يعني صراحة والله أحسن أماكن وأحسن عيشة. صراحة عيشة المدن كل واحد في حاله، غير عيشة القرى كل واحد في حالك، كل واحد بيتدخل في حالك. عايزين يمشوكي ازاي، تمشي ازاي، تقعدي ازاي، وانت مش بتتدخل في حياة حد، بس هم عايزين يتدخل، بس هم بيتدخلوا في حياتك. لو مش يتدخلوا في حياتك يزعلوا. اه والله، هي دي صراحة عيشة الأرياف. يا رب يا رب تكرمنا يا رب ونمشي من هنا يا رب، والله بتمناها كده من قلبي كده من جوه. بصراحة المنظر تحفة تحفة تحفة، ما شفتش والله أجمل من كده. حط يا بابا التليفون.